معكم الاخوان، كما كتعرفوا كاين واحد modification، واحد التغيير بسيط كما كتشوفوا. donc كنبداو اول حاجة كنبداو من هنا. يعني كما كتعرفوا شحال هادي فين كنا ماشيين، فين كنا غاديين، كنا كنمشيو حتى ديك بلاكا ديال 40 ياك. دابا لا، كنجيو من هنا كنديرو ال signal كندورو. هانتوما كيما هاد الحالة هادي دابا هانتوما كتشوفوا، غنمشي هاك نطبع الصف ديالي كما هو دابا ونزير اليمين. هاد البلاصة هادي تلغات مؤقتة كما كتشوفوا. حنا غاديين نمشيو نيشان كما كتشوفوا دابا. نمشيو نيشان صافي، ندخلو مع داك التروطوار شوية، نزيرو اليمين ديالنا كما كتشوفوا. ها هاد البلاصة كنا كنديرو فيها marche arrière، ما بقاتش تلغات مؤقتا طبعا كما كنقولوا حتى كيصايبوا داكشي اللي وقع تما. ها حنا كندخلو direct كما كتشوفوا. ها المهم كما قلنا كنتبعوا هاد السهم هذا، كندخلو direct مع التروطوار. سير كنعاوطوها مع التروطوار كما هكا، حنا غادي وحنا كنعاوطوها مع التروطوار. هادي هي دخلت marche arrière، كما غندخل غنعاوطوها مع التروطوار وغنرجع marche arrière كما هو. هاك كاين الاخر ديال marche arrière راه في كاينه هادي، من هنا كتبدا marche arrière، كنرجع مزيان حتى ليه، حتى لهاد الكومة هادي. واخا نرجع صافي مزيان صافي. donc غنخرجوا من هنا، ديروا ال signal ديالنا، دير ال signal ديالك وغنخرجوا من هنا. ها هي غير كتسالي marche كتلقى الخرجه direct، وكندور على اليمين كما كتشوفوا. ها غير نخرج من الدورة الاولى غندخل في الدورة الثانية كما كتشوفوا. ها كنكبر شوية الدورة هنا، كنكبر شوية الدورة لهيه وكندور. ديك الساعة ال circuit كيبقى كما هو لهيه حتى تلقيف. سير سير اصاحبي كمل. ها كما كتشوفوا كما هو. دابا ال circuit هنا كيبقى كما هو كما عارفين. غنبقى واقف تما، غنبقى واقف تما. يلا سير parquer. غنمشيو كنتسناو الاشارة ديالو هنايا وكنمشي نباركي. طبعا كاين 4 باركيات الا كانوا خاويين، المهم كما القاعدة انتم عارفين، الا كانوا خاويين كاملين غنمشي الفوقاني مرة صافي. تشبر العبارة ديالك ديال ال parquer هما هادو. يلا شلط شوية، نجيبو ال parquer ديالنا هنا. المهم كاين 4 باركيات الا كانوا كاملين خاويين كنمشي الفوقاني مرة. صافي مزيان خرج. صافي ملي كنبغي نخرج ال demi-tour ديالي ما كيتبدل حتى حاجة هنايا. يعني الحاجة اللي تبدلات، الحاجة اللي تبدلات هي دخلات marche arrière. صافي كندور كلشي، كنكبر الدورة ديالي هنا، كندور كلشي. هانتوما ما كفاتوش الدورة غيرجع شوية ماشي مشكل. من الاحسن من الاول ديالك دور. هانتوما كتشوفوا نفس الشيء، كاين 4 كراجات عاوتاني كانوا خاويين كاملين، كتمشي الفوقان باش كتعطي l'espace اللي موراك حتى هو يدخل. غيدخل يلا خرج. نفس الخرجه، نفس الخرجه دائما. واخا نحاولوا ما نهزوش السيد. سير على بركة الله. صافي غيدير ال signal على اليمين وغيدور كما كتشوفوا. كيدور هكا، هو سبقني. حنا دايرين. كاين هنا بلاكه ديال الاجبار باش ندور على اليمين، غندور على اليمين ديالو نكمل نيشان. يعني هنا شنو تشونجا؟ تشونجا ديك الدخلة د marche arrière كانت لهيه ما غتبقاش لهيه، كنبقاو ندخلو من هنا دابا. هذه هي الدخلة كما شفتوا في الاول ديال الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.